نقص. قربوا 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 مربط النعامة مني. فإن قولي مطابق لفعالي. ما لقاهاش. شوف هذا، شوف هذا. بوزيد بوزيد، وعليكم السلام. يا بوزيد اخويا. ها la reine، la reine اليوم راكي الرابعة، ما كيش الاولى. راحت لك يا la reine، لا راحت لك يا la reine، راحت لك يا ترى. نشوفوا ال live الاخر، ما نعرف لا انت الاولى ولا ما كيش. راحت لها la reine اليوم الحاج. ندوش طه، مامات اويس، ميمونة، مصطفى، لقيتها يا درا يا درا. رحموني ربي يحفظك بوزيد اخويا، بوزيد اخويا روح مع العشية. ام عبد الله يا سيدي، والله الناس راهي سهرانة الله يبارك. حقا غدوه راه الجمعة. ايه استاتن دايدن اوفر دايدن. الحي الحاج رانا معاها، قالها عصام واحنا معاها. ابو زيد والله غتلول صح. ابو زيد شت عصام كيف يقولها، واحنا معاها هكذاك، ها احنا رانا معاها. هذا لا كنزي شغل يحب يزيد عليها تاع الصح. صح والله حتى الطريق دام هذاك مسكين كاع معاه في الدمع. يا اخي سيدي قبيل كنا نقولوا ما تحطش في الطريق. والله تسمعك امك. واه واه واه. ايه حميش، حميش زين، تحياتنا ناس العرقوب. حميش، حميش ايت. بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عامر مازلت لابس طابلية صاحبي ولا واش؟ خلاص ناحي طابلية خويا، رانا خرجنا من الخيمة غير فيزي. السلعة راه مبشبشة كذا منا من هيه. شكون؟ وشي؟ اروح واش تحوس؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حدا مشكشك مبكبك متختخ. السلعة راهي متختخة تختوخة بال شنو هي؟ السلعة راهي زدادا ضيدا اليوم. الله غالب انا مزلنا معاها. قالها اش الاخر الله يبارك شي شوف وحنا معاها الحاج. السيراميك كذاش مناش اجبد عليه شي شوف فراشتي يا حلوتي. ها روح افري افري les barquettes pour les frites. يا حسراه يا حسراه، هذو غير من شعبان لشعبان. Les barquettes pour les frites، الذهب وللذهب منا. غدوه ان شاء الله بعد الصلاة باذن الله. يا ودي الرقيق هذاك كيفاه نبداوه دوكا، منين نبداوه منين نكملوه؟ لازم يجي يشوفهم. لا لا نوري لهم انا ما عنديش اشكال. يا خويا ولا راه 429 با واحد. 400 قاعدة ما قليل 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 قليل. سهرة. شوف ربي يبارك. شوف الراكليطة موسو راكليطة هاني مبان. ها لا يوجد توصيل. اي هذا هات منه هات منه هات منه. كمية رهيبة رهيبة الحاج. diamant noir، الله غالب، ما الله غالب الا غالب الا غالب اصحابي. شوف ربي يبارك، شوف شتينا نطلعوها اكثر بصح الله غالب معليش. ستاتن دايدن، شوف ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. شكون اللي سطالها هذه؟ شكون؟ كنزية. يا خويا خلاص يا سيدي، صاي صاي. وهذه لا طالع بونبونير تهبل وكل عند قرنيه يقول لي طاحونه غادي يا حمزة. 7 في القرنيه هذه. ها؟ 7 ولا 8 في القرنيه واقفين هنا. قال لي شوف دير حسابك من بعد انا غاد نعيط. يا ودي مريضة. يا ولدي يا ولدي يا ولدي يا ولدي، اليوم السلعة حرت. منين نبدا؟ منين نبدا؟ منين نبدا ومنين نكمل؟ شوف ربي يبارك يا حمزة، لا تقتل فينا بالموتيفات هذو. شوف علاه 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 صاحبي علاه وعلاش. شوف شوف اصحابي، شوف بسم الله ما شاء الله. ستاتن دايدن اوفر دايدن، فيها هكذا، فيها كل شيء، هذه كل شيء كل شيء. حنا نور. هيا هيا عيطوا صحاباتكم في التليفون، قولوا لهم راه بدا ال live، نوضوا نوضوا من الرقاد، نوضوا نوضوا نوضوا. يا ولدي يا وش نوري لهم وش نخلي لهم؟ هز الله بالعمل. قل هو الله احد. لا 15 عامل لا. لا بعمل. شوف منا، شوف يا ودي. انا بيلا بان اسرقي له من الجيب، مسموح لك direct. غفلوك يرقد وديو له من الجيب وارواحوا اشتروا لهم معا. السلعة في القمة الحاج، تدخل في ال four الستار والرايح انت ارواح. يا ربي. شوف الروس، شوف منين نبداو. ورا مصطفى، ورا شوف لي مصطفى، ورا شوف هو حوس عليه. الكوكيطات الكوكيطات، راه جبناكم ال quatre pièces، 5 pièces، 6 pièces، 7 pièces، les modèles كامل اصحابي كاملة. يوزر سيف مصطفى فورقوة فورقوة خلاص ما عندكش numéro. هيا عندك هيا مصطفى فورقوة ما كانش. احنا قاعدين كيف شوف السلل، شوف طابلية شدوهم ما حبوش يبيعوهم. هيا ده خلاص. هيا يا ولدي يا ولدي يا ولدي، خبطك المراد لايف ما غاديش حال تكمل والله. ماريا ماريا مرحبا. ايه خلي من ثم طريق الو كوبا. ايش؟ لا لا لا. سرج هذيك، هلا سرج هذيك. قلبتوها هذا كابورة. قلبت، لا. عليها برا. هو هذا. يا ودي منين نبداو؟ والله ما عندناش منين نبداو منين نكملوا. نحو البوادة نديروهم هنا والبوادة نديروهم هيك. يروحوا لهيه، يروحوا لهيه. خرج لي هذا، خرج لي هذا. اسمع، وكيف راح نبداو دوكا؟ والله ما عندك شو تبدا. والله ايه. والله غير نص سلعة مازلنا ما درناها، ما درنا لها الاسوام، ما درنا. ان شاء الله ما يلقاو الاسوام. ورينا ما هذا رانا جبناه. هذا كامل. بسم الله وابدا. ها انا قلنا بسم الله يا سيدي. بسم الله، بسم الله، ما عرفت. هذاك الدوخ بسم الله يقول لك صباح رحمه الله، تقول مغدي تلقاو كلشي. ايوا live هذا تاع شوفوا بالعينين برك. وفي live. عيد ميلاد سعيد وعمر مديد وكذا ومنا ومن هي رانا نعسنا. ما فيهاش التشكشيك. المهم ها مشكشك الغدوه والاسعار وامورات هذو كل اليوم بات نسهروا معاهم ان شاء الله، ننظموا لكم الحوايج. غدا ان شاء الله الملتقى. راهي تشكشيك والله غا عجزت، والله غا هبت لي مرة ما لحقناش، بدلنا شوية واحد ديكورات واحد الامورات. البرمة تاع 15 هي كاينه صح. غدوه ان شاء الله بعد الصلاة كاينه باذن الله. معليش، شوف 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 مبقاتش مازال هو. ها يا راه خير الكلام ما قل ودل. ها يا سلعة، ربي يبارك. مرحبا بكم، غدوة ان شاء الله نتلاقاو باذن الله بعد الصلاة، تلقاو الاسعار تشكشيك مريقلين باذن الله، كلش راه منظم. مرحبا بكم وتهلاو في رواحكم. ما اليوم live اليوم الله غالب.